معليش نروح منا؟ روحي. لا لا، نروح منا معليش. روحي. نقدر نحبس شوي؟ احبسي. ميرسي. ميرسي. الزوالي مبليسي. هذه سوكا، هذه وسط مسخير هذايا. ها هذه la piste وات، هذه sans pitié هذه. انت واش دخلك؟ واش دخلني؟ ها؟ هذا منكر هذا. الطوموبيل تاعي وندير فيها انا واش نحب. الطوموبيل تاعك دير فيها واش تحب، انا طلعني غير في العقابي وتديني غير في البلايص مكرفسين. انت وجه مكرفس، على هذيك ديتك للطريق المكرفسه. هذه وجه باهي وديتها للطريق الباهيه. مولات الخيل وهربي وشعرها مدربي راحت زعفانه همامة محلات والليا. يا سكتنا وهبطيه، خلي الطفلة نعلمها وخليها ت concentrer شوية. نقدر نحي la ceinture؟ جناتني. نحي. اسمع، والله غير ما شكيتش، ما شكيتش. والله كيما راني نقول لك، وش بيك؟ وزعما انا ناويها. يا ودي الناس كامل على بالهم راك راقد على سجودني. واش كليت البوزلوف صباح ربي نتايا خيرو، طفله بنت فاميليا engagée خو. ولا ما بخير وليد فاميليا. مشي قارصه هذه. اسمع، انا نعرف صاحبتها وقادر ندير لك l'affaire، بصح لك sérieux. خلاص déjà engagée وتعرف صاحبتها. اسمع، السيد عنده طوموبيل. يا ودي سياد، يا ودي كان نحكي لك واش عنده قلبك يدير retour. يا رجال ماشي بطوموبيلات، وكان جات ناس خمم هكا تما انا الراجل فيكم. يا ما فهمتكش. اسكت القارص اسكت. اسمع، طفله نعرفها مليح، خطيها المادة وتعرف قيمة الرجال. وكي عرفت السيد هذا خيرو كان زوالي غير كيما رفدوا روحو خيرو. تلاقيت به انا البارح، ما كان engagé خو. روح، السيد رايح في المفروش، روح. راك تسمع القارص، الرجال ماشي بالكرارس. ماما حبيت ناكل معقودة. دير ريجيم يا بول الله يعطيك، شوف وجهك وجه البنت. سكتوا شوية، غادي في التليفون. ايه سكتوا، سرعتونا بالهضره، انا حابين نسمعوا صوت الشباب. هدري بنتي، هدري بنتي، هدري، عينا من هذا الهم ابن عمي. ماما ماما، حبوك زوجي، هذه شابه، طفله شابه، شو كي دايرة؟ هيا سبيل. رقيقه بزاف، خلي يمك تخير لك وحده تليق بك. لا هذه هذه هذه. الحجة، شكون هاد المهبوله اللي راح تقبل بواحد كيما وليدها؟ هيا اسكتوا اسكتوا، انا راني ن concentrer. انا concentrer. واش راك تخترع في كاس الصاروخ ولا؟ راك تخترع في صاروخ تا؟ حقا انت ماشي entraîneur وال match اليوم، واش راك دير هنا؟ واه c'est vrai، انت واش راك دير هنا؟ وانتم واش دخلكم؟ احنا كي سكان الطاكسي حابين نعرفوا كل واحد فينا واش يخدم، هذا ما كان. هذا ما كان. وعلاش رانا في bâtiment؟ اسمعوا، انا تصرى معايا والو، انا la discipline هي كلشي، فهمتوا؟ مالك زكي يا ابن عمي، وعلاه تاكل في روحك هي؟ خلو راجل tranquille يخ، دوك يكرز وكشبه يصرالو وحنا نحصلو فيه. حصلوا فيه مسكين. ماما ماما، حاب ناكل معقودة، معقودة حمبوك. شكاين؟ قلت لك راني جاي، على ماكش باغي تفهم؟ والله تلمسهم عيني خرجهم لك. ماما صاي بطلت الزواج، غادي تقلع لي عيني نولي هكا. فوتها بابا، فوتها فوتها، شتي ما عرفتها. ايه مالا انا كي نكبر نولي نسوق كيما هي، خاصها ماما. لا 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 ماما بنتي، ان شاء الله كي تكبري وتولي تسوقي يكون عندك ال permis، تولي تسوقي كيما هكذا، عينيك نجبدهم لك، بالك يزيدي تعاوديها. ليش هبلت؟ شوف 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 شوف، ايه قري ما قاستو. واعرة هذه الطفلة، تعرف تسوق، واعرة. وماهيش هي اللي واعرة، الطوموبيل تاعها واعرة. على بالك شحال دير هذه؟ لاباس بها، c'est normal. تفكرني بشوماخر، على بالك بابا. واش البنات نجيبوها؟ ما تقدرش. حكرتي الطوموبيل هي نافش وتشوف. بابا ماما، واش هضر على الكروسه ياك؟ ايه ليا، انا كي كنت صغير ما كان حتى واحد يدوبليني. انا كي كنت صغيرة ما عرفتش صلاحي، لو كان راني بطوموبيل ما خير. ماما، تسمى ندمتي كي تزوجتي بابا؟ لا لا بنتي، شكون قال لك هاد الهضرة؟ زيديش تعاوديها لنا. حبيت نقول لو كان خرج pilote de course كنا نخرجوا مرفهين حنا تاني. والله ما ن démarrer حتى تبدل tricot la colonie. علاش اصاحبي؟ التريكو تاعك وتاعي ماشي كيف كيف. تاعي يا صاحبي صح، نتايا التريكو تاع الخرطي plus تاعي باين مصنوع بيوابر الحمير، نتايا بدون تلقى c'est pas la même chose. يا خويا تلبس الكريفه ولا تلبس الحر، نحيه برك. يا خلينا نشوف، هاوليك كوارتك محطوطين مع كوارت، علاش؟ اسمح لي في هذه، انت جبت كوارتك عند كوارتك. يا خلينا شوف اصاحبي، jamais دخلت كوارتك parce que انا نخاف منك، انت انسان متطفل، تقدر في livret de famille تدخل لي تولي خويا ولا خالتي ولا عمي ولا في la carte d'identité تصويرتك في بلاصة تصويرتي. يا خرج عليه من ال fourgon تاعي، روح تصبر على روحك. خالخ خابت يا اخي. وعندي نبدا نواضر تاني. هيا نحي الوضع. نحي الوضع تخلعني والله. ضربوك بدبزة. هاي تستاهل وجهها تبزة.